موقف النهارده يا بنات مش عارفة إن كان صح والّا مش صح، عايزة رأيكم في التعليقات، قولوا لي الموقف اللي صاحبتي عملته ده صح والّا مش صح، عشان ننصحها. المهم صاحبتي بتقول لي كانت رايحة تزور هي متجوزة وكانت رايحة تزور والدتها وعندها والدتها عصبية شوية ماشي، وما بتبانش حنيتها غير في أوقات معينة. المهم إيه، شدّوا مع بعض شوية في الكلام والبنت ردِّت على والدتها واتعصبت، جات والدتها متعصبة أكتر وبقت بقى تشتم فيها وتدعي عليها وحاجات كده واتعصبوا جامد، لدرجة إن البنت كانت عايزة تسيب كنا بالليل متأخر خالص، لدرجة إن البنت كانت عايزة تسيب البيت وتمشي، ماشي، والوالدة برضه كانت عايزة تسيب البيت وتمشي. المهم البت دي حبت تطلّع نفسها من الموقف ده، هي ما بتعرفش تمثّل بس سبحان الله ربنا سهّل لها الحال وقضّت أو دخلت عليهم، يعني تمثيلها ما كانش جامد أوي بس إيه، دخلت عليهم. المهم وهي بقى من العصبية هي عندها إيه، يعني بتدوخ بسرعة وكده يعني. المهم يعني إن هي عملت إن هي أُغمى عليها. الأم بقى اللي كانت عمّالة تشتم وتزعّق وتدعي وأنتِ بيكِ وأنتِ عليكِ، بقت حاجة تانية خالص، اتقلبت 100 ومليون درجة كده، أنتم فاهمين؟ ليه يا هبة، ليه يا بنتي بتعملي الست بقى أهم حاجة عندها عايزة تفوّق البيت، ويا ترى أُغمى عليها ليه؟ وأول مرّة في حياتها تقول لي كنت أول مرّة في حياتي أعمل إن أنا أُغمى عليها، أول مرّة يُغمى عليها أساسًا، أنتم متخيّلين؟ الولية بقت هتترعب، المهم ما فيش حد معاها في البيت كمان رجالة، ما كانش في بين أخت جوزها باين أو حاجة زي كده أو مرات أخوها مش عارفة، المهم يعني واحدة زي واحدة بس، والليل الدنيا متأخر والست بقى اترعبت على بنتها وقعدت تفوّق فيها، طب أعمل إيه، طب أنتِ عايزة إيه، طب أنتِ بتعملي فيّا كده ليه، أنتِ عايزة والولية يا حرام اتقلبت 120 درجة، اللي كانت عمّالة تشتم على بنتها وتدعي على بنتها، أول ما لقت بنتها أُغمى عليها والّا بنتها في خطر اتقلبت خالص والحال اتغيّر. يعني أنتم شُفتوا الأمهات والأبهات دي ما فيش أحَن منّهم ولا هم صحيح ساعات بيبقوا عصبيين شوية وساعات بييجوا علينا، بس ما بيكون من ورا قلبهم، والله العظيم بيكون من ورا قلبهم، إحنا لازم نستحملهم عشان هييجي يوم ونلاقي اللي يستحملنا، الأم والأب ما يتعوّضوش. إيه رأيكم في موقف صاحبتي واللي عملته؟ هي خرّجت نفسها